يكفر عنه يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري ألف لام إلا لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشوون فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان